ماشي. بطليموس الاول اول ملوك البطالمه فيه صعبه. اول ملك بطلمي يمسك مصر. طب 2 اسس دوله على اسمه، عمل دوله جديده بتحكم. وعلى فكره البطالمه دول اللي هم اليونانيين برضه. 3 استكمل بناء مدينه الاسكندريه وخلاها العاصمه. طيب عدى كام واحد بعد منه اسمهم بطليموس. انا همسك اخر حد خالص. اخر حد خالص في دوله البطالمه كانت واحده ست اسمها كليوباترا السبعه. اسمها ايه؟ كليوباترا السبعه. مين فيكم بقى كان فاهم ان هي مصريه؟ كليوباترا ايه، انسوا بقى خلاص الكلام ده. كليوباترا مش مصريه، دي بطلميه حكمت مصر. خلاص. كليوباترا السبعه اخر ملوك البطالمه في مصر. هتحصل معركه كبيره بينها وبين قائد اسمه